صباح الخير، صباح الورد، صباح الرزق، صباح التيسير اللي بلا تعسير. كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ كي دايرة اموركم؟ كي داير ما عز عليكم؟ واش كتعاودوا؟ كي دايرين مع خلاو هما لي مع تماره؟ ياك نتوما بخير هانيين، صحيحتكم لاباس؟ شوفوا الشدة، فايقه وجهي منفوخ. خويتي على العياق، ما كنتش كنعيا في الصالون. هاد العياق، الوقفة واعره. والله الا الوقفه، والله الا في الصالون ما كنتش كنعيا بحال هكا. هاد العيا رجلي كيتنفخو يا خويا. الله يكون في عون البنات اللي كيبيعوا، الدراري اللي كيبيعوا في الصراحه، الله يكون في عونهم. الله يعمل سيدي ربي الحبيب يوقف معاهم. واعرة الوقفه، واعرة بزاف. انا مشكلة ملي ضروري خصك توقفي. انا ملي كنجي بالليل، كنجي ملي كنطلع في الاسانسير كنبقى باركه هنايا مع عاد كيشد ليا الويفي، كنبقى باركه هنا نشوف الواتساب، عاد كندخل كنقول لها دخلت ما نساليش. هذا زوين، ساقل ساقل ساقل. هذا الفندق فيه مغاربة بزاف كنتلاقى بيهم. ساقل. يلا يلا شوفوا وجهي هنا في هاد المراية الاخرى زوينة. شوفوا مع الاضاءة، ويلا ما كيبانش. اش كندير؟ ما عنديش كيفاش ندير، باقا ما تعلمت هاد القوالب. ما عرفتش كيديروا تليفون هنا وتليفون هنا باش كيبان الوجه. صافي هادشي اللي كاين. لابسه حويبيتي الكحله ومعوده نفطر. تسناونا انا جاية. شوفوا هذا هو البيفي ديالهم كبير هنا، ما نقدش نصور، كاينين الناس هنايا. التخربيق ديال الكيك، الكرواسون هاي بلاصة العواصر، فواكه الجافة و cornflakes، شلاضة والفواكه، الفرماج، المربى، حماص، دنجال مخلل، الزيتون، كلشي. هنايا الخبز هنا، انا ما نقد علاش. هنا البيض، هنا البيض. لا انا ما نتقلبش فيه على الصباح. لا هاد تاي منا بلاش باكوره. هادي الطاطا، هادي كريمة. شنو هذا؟ هذا كناكلو. صافي صافي. شنو هذا؟ الهريسه اتوقع شفتو البارح. شوفوا هنا شنو كاين. هادي ما عرفت شنو هي، بحال الشكل ديال القرعة مشرمله وبطاطا. هنا اندومي. طاويل اليوم اش غنفطر؟ خليه يصايب ليا بيضة. صافي هادشي عندهم اللوبيا. فطورهم زوين الصراحة، فطيرهم زوين، فطيرهم زوين. ولكن انا شوفوا صايب هنايا، كنقول ليه صايب ليا بيضة بحال هكا مطيشه ولا بصيله ولا بالخضار. ايوا هادشي اللي كاين. باش نجلسو نفطرو. وانا ضروري اليوم قررت غناكل شوية الخضرة، شوية الخضرة والفواكه. تعرفوا الانسان ملي كيكون مسافر ما كياكلش الماكلة ديال الدار وداكشي، ضروري شوية الخضرة تدخل لينا. شوية الزيتون، فيه الزعتر، هذه شوية السويهلة، هذا الدنجال، هذا الخيار والخس ما عارفينه. هذا هو فطوري اليوم، حتى شوية وناكل البيض الا بقيت جالسة بالخضره حتى هو ما بقيتش جالسه، صافي بركة عليا. كويس العصير ال mangue، صافي كما قلت لكم هاد السلطة ضروري خصني ندخل الخضره. انا عجبني ناكل الخضره، انا كنفرح ملي كناكل طويجين ديال الخضرة ولا دويزه ولا داكشي. ضروري الخضرة خصها تدخل لذاتنا يوميا، يعني داك اللحم وداكشي الماكلة الزنقة والدجاج، فهمتوا؟ ضروري الخضرة على حساب الجهاز الهضمي. تعجبني انايا ناكلها، كنفرح انا ملي كنشوف شي حاجة فيها الخضرة كنفرح. ايوا هادشي اللي كاين، ولكن ما نكذبش عليكم ما نقولكمش نتوما راه صحاباتي تعرفوني، نكذب. نتوما اختي حطيت حدايا هادو، انا نبقى جالسة شوية. شبعت، هو 100% غنشبع بهذا، حيت انا ما كنقدرش نفطر بزاف، غنشبع بهذا. اولا بغيت نحلي راني غنحلي بهاد الحليوات، هادشي اللي بان ليا ما فيا ناكل حتى يمكن البيض ما غناكلوش، غنليميني اليوم ماشي يوميا البيض، يوميا البيض. عجبوني، عرفتي علاش عجبوني؟ سخان وكيتقيرمشوا، يلا حطوهم. قلت هودا كلي منهم، ما تخليهاش في خواطرك. سيري اختي مع راسك وتبرعي مع راسك، حتى شي حاجة ما واعرة، حتى شي حاجة ما واعرة. خدمي غير دماغك وخيطي، واللي شتيها نهزها ونخيط بحالها. دابا ما شاء الله هاد الشيء اللي ولا دابا راه ساهل، تصوريه، هزي فيديو، ديري عند الخياطة، ديري لي اختي بحال هكا، ديري لي بحال هكا، زيدي افكار من عندك والتويب يكون مغير، وها انت لابسه. ما قال دير هوك، ما قال دير هوك. شوفوا بنادم لابس لابس قد عندو ولا ما عندوش كيلبس، الحمد لله ربي عطانا صحيحتنا، كناكلو كنشربو. شوفوا الانسان ملي كياكل وكيلبس راه قد اللي لابس الملايين، قد اللي لابس غير 100 درهم. كما كنقول لكم ديما القالب خصو يكون غالب. ما معنى القالب خصو يكون قالب؟ البشرة ديال الوجه، الوقفة، المعاملة، واللبسه تكون منسقة. واخا نلبس بلغه ب 30 درهم تكون مواتيه ليا انا هاد اللون، لبسها ب 10 درهم وتكون مواتيه ليا هاد اللون، ماشي ندير شي شرق وشي من الغرب وشي من هوك وشي من هوك، واخا تكوني شاريه بزباله ديال الفلوس ما كيبانش. وغنخليكم معايا ملي نمشي للمعرض نكمل. يا ربي نلقى الحريزي اليوم ويجي عندي يكون مسالي ونضحك انا وياه، نصور انا وياه اليوم. العباية البنات ساده simple chiffon، شفتوها؟ علاش كنقول لكم هاد العبايات زوينين، يصلحوا لكم حتى التكاشط حتى القفيطنات ملي تكونوا معروضين، يعني صافي تلبسي تكاشيطه تلبسي. شوفوا ساهل، اي توب بغيتو نتوما، ها نتوما الفصاله ديالهم كيكون فيهم بحال هكا شي، شوفوا ها نتوما اليد شربع العرض ولا نص متر اللي بغيتي، كتجي carrée كتجي simple، كيكون فيها العرض بحال هكا، صافي كتلبسوها كتجي زوينة، تجي فخفخه. اي size يلبسها هذه، تلبسها المراة الضعيفة، تلبسها ال moyenne، تلبسها الغليظة، تلوحها فوق منها مستورة وزوينه. تمشي بها بحال هكا مناسبات، غادا العريس، غادا الحفيله، غادا غير عند صاحبتي، غادا لشي بلاصة، نلبسها كتجي زوينة. ها نتوما مي خويا فنه، هذه شاريه ليا مرات الخال الله يطول عمرها ويخليها لينا. شوفوا هاد الثوب، ها نتوما هاد الخياطة ها ساهله، غير câblé دوروها غير بال câblé، ديوها الخياطة ودوروها بال câblé، واي ثوب اي لون. شوفوا شو هاد التويب، اكيد في المغرب هادشي، حنا ما شاء الله راه تواب. سرحي عينك وشوفي وما تشبعيش. فيهم هاد التنبات ديال الموزونه الكبيرة، فيهم بحال هكا خويطات دايزين، ولكن الكحل في الكحل صافي. وكتشدوها بحال هكا نتوما خارجين، حيت طويلة هي، شوفوا شحال طويلة طويلة، كتغطي كلك. ملي تكوني خارجه تهزيها بحال هكا صافي، تهزيها وتمشي ساهله ماهله. اليوم ما غنهز لا sac كحل والو، نتم غادا نتجرجر، غنهز واحد البوشيطه ونزيد بحالك. ايوا تهلاو ليا في راسكم الحبيبات والغزالات، كنشارك معكم يوميات، هادشي جديد عليا ولكن ما حتى حاجة ما جديدة، انا كندير هادشي باحترام وكنصور باحترام، ما فيه حتى شي حاجة. شو القفيطين، يا المغرب، عاش المغرب. الله الا يا اختي كنحافظ انا على الحاجة، شي ملي كتنسق كتكون الحاجة واخا قديمة عندكم واخا كلشي كتبان زوينة، وحتى حاجة ما كتاخذ حقها في التصوير كما كتكون مباشرة. عرفتي ملي كنكون لابسه شي لبسه مغربية بحال هكا ولو بسيطة، شوفوا انا كنلبس الاشياء البسيطة. والله العظيم فيما كنلبس شي حاجة كيقولوا يا هدى، المواطنين داكشي كيقولوا يا هدى حويجاتك زويونين، المغربي ديالك زوين، فهمتي؟ كتعجبهم وكيعجبهم هما اكثريه، كيعجبهم ال simple، هادشي ديال الموزونه وهادشي ديال الحجار وهادشي ما كيعجبهمش. كيعجبهم بحال هكا قفيطنات ساده، قفيطنات ولا تكيشطات بحال هكا بالصنعه ديال المعلم، كتكون زوينة وما كتموتش. انا ديما كنقول لكم الحاجة ال simple ما كتموتش، واخا تخشيها حتى 20 عام وتجبديها كتبقى هي هي. والله العظيم بنت خالة با اللي كنصور لكم عندها مرت مسعود، الا عندها شي تكاشط ليهم 40 عام، تكاشط ليهم 40 عام، وملي جبدتهم ديال هاد الوقت وديال هاد الموديلات مخزانيين فنين مع هادو، مع قولوا لي مع المضام ديال الصم ومع البلاغي ديال الصم باقين عندها. كتحافظ هي على حويجات. راني فايته مصوره لكم بالحيك الزموري، الحيك راه هك باقي يشعل ملي مشات عروسه، يا تبارك الله راه زيادة 54 تقاده ديال با، ملي راحت عروسه داو بداك الحيك باقا طاوية دايرة ليه الكافور، ملي كتجبدو نقي، حيت السفرة ما كيتغسلش بجافيل، نتوما عارفين هادشي، الميمات راه عارفين، ملي كيتسالي بيه كتشيمشو. بقاو عندها الحرشيش هو اللي كيمشيو بيه، كانوا كيمشيو بيه العيالات الحمام، كديري لها بحال هكا. شوفي انت اختي غادا مع راجلك، غادا مع خوك في الطوموبيل، كيدير كيهزوها، شوفوا كيهزوها العيالات الكبار حتى بحال هكا، ملي كتكون عريضة كتهز وكتغطى حتى الراس بحال هكا، كيغطيو بها الراس. كيف ما درتي ليها كتجيك عريضه. راه ساهله لو بغيتو تخيطوها البنات في المغرب، انا ديما كنقول لكم الافكار، شتو راه ساهله. ها واحد 5 متر ديال الثوب، خديها، خدي اللي بغيتي اي ثوب، ها فصالتها عادية جدا جدا، عادية carrée والكم معرضيه، وتبرعي لي اختي مع راسك. حمام حاشاكم محلول. وغادي ان شاء الله للمعرض، طريقنا الى المعرض نهود، كنمشي مع الجوج. شوفوا الدنيا شحال خاوية، الصقيل هنايا، نصور لكم هكا شتي العباية كيفاش كتجي من اللور شحال زوينة. والله يصاوب خويا، طلع دغيا او تعطلتي. يلا bye bye. انا الفوق في 30 كنهود بحال فين غادي بيا على 22 مهود مهود يا اختي مهود، كنخاف منه يا البنات. واش نتوما بحالك؟ كنخاف ناري فين مشى بيا؟ شحال 18. شوفوا هذه البلايصه فين كاين الفندق هنا، عرفتي تبارك الله ما شاء الله. اليوم البرد واش داير، بريد جاي الزينات والبرد اليوم. يا سير سير سير، خلينا نشوف لك لما يتصور فين تصور الناس. ديال البلايص عرفتي بريد بريد. انا بيتي بالبارح ما دارش كاع المكيف، البارح ولا اليوم خمس راجل ما كيتعلوش، البرد داير. غادي نتواصل تما نصور لكم ان شاء الله. الفنون والزوينات والغزالات والقطيطات والمشيشات والميمات. شوفوا هانتوما انا اختي راه واقفة بالمغربي، ها لابسه المغربي، شوفوا واقفة بالبوط بالمغربي. ما نقولش لكم كل قيت الحيك نلبسو، كل قيت جلابه بالنقاب نلبسها، ولكن c'est dommage. شتو هانتوما واقفة بيه كنبيع بيه عادي، كنحيد عبايتي وكنبقى لابسه المغربي، كنجلس هنا يلاه ساليت كنحيد العباية ونبرك، نبقى لابسه المغربي وجالسه واقفة بيه. بالعكس الناس كيعجبهم، كيجيو كيشوفوا هدى ولابسه المغربي، بالعكس كيعجبهم هدى فين خيطتي. وهذا الشيء اللي كان. حنا باقيين دابا يلاه 6 ديال العشية هذيك، الله يا ربي الله انت توصل ل 11 ديال الليل. البنات شوفوا انا ومي هادو المهمات والحبابات والغاليات اللي في اليوتيوب. شتو هاد البنت اكيد غتعرفوها، والبنات اللي عارفين يكتبوا لنا في التعاليق. ايمان بنت كازا، ايمان المغربية على بوها وجدها ومأصله ومتيتره وداخله المحافظة وما فيهاش الشفعه. تحية الناس ديال كازا فين ما كانوا، تحية المغاربة فين ما كانوا. ايمان ممثلة مغربية ومثلت كذا فيلم في دولة قطر، وعندها ثاني ماشي فيلم، مسلسلات، وعندها مسلسل. شوفوا انا شاده، راه عندها تصوير وعندها مسلسل غتمشي تصور. ومن المغربيات الزوينات الفنات اللي كيبانوا في السوشيال ميديا وكيبانوا في التلفزيون القطري، التلفزيون العربي. الله يحفظك، انت زوينة على الطبيعه. فنة ما شاء الله. انت غزاله. الله منور. والله انت غزاله. انا ضروري قلت لك كويشه قدامي، قلت كويشه، قلت كويشه. شوفوا البنيات الزوينات، سامحوني سامحوا الناس واقفين معايا باغيين نصور، والله الا سمحوا لي. المهم تهلاي في راسك وكنتمنى لك التوفيق والنجاح ومسيره موفقة ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم المغاربه. فنة فنة، خاصكم تشوفوها. البنات اللي كاينين هنا اجيو شوفوها، كتحمق ما شاء الله، والناس كلها ما كتعرف. تغبريش عليا، مرة مرة دوزي، راه باقي حتى نهار 8 ان شاء الله. دابا ما غنشدهاش، مسكينه عندها التصوير. لا ما تعرضيش ليا، جي غنشوف. مستاهل انت. ديري البغريه. انا ماشي انت، ما شاء الله عليك. انا غنطيب صافي، غتكون شي حلقة بيني وبينك ان شاء الله. يلا زوينه، ما نشدكش، الله يسهل عليك. يلا اختي، يلا bye.